يا من ترك الصلاة وأصر، يا من إذا نودي لها أدبر وتولى وفر، يا من على ما يضره قد استمر، يا من أعلن بالمعاصي وأسر. قل لي بربك لأي يوم أخرت توبتك، لأي يوم أخرت توبتك، ولأي حين أجلت أوبتك. يا غافلا ماذا تنتظر، يا غافلا ماذا تنتظر، يا لاهيا متى تعتبر وتنزجر، يا عاصيا متى تعود إلى مولاك وتعتذر، يا من إذا دعي إلى الصلاة تأفف، يا من إذا مشى الناس إلى المساجد تخلف، يا من إذا سمع النداء تمهل وسوف. فإلى متى تؤخر التوبة وما أنت بمعذور؟